السلام عليكم. السلام ورحمة الله، اتفضل اتفضل. أوليدي، نسقسيك. سقسي يا الحاج، سقسي. نحو الأمية. يا الحاج، محو الأمية مش نحو الأمية. كيف كيف يا وليدي؟ معليش، هنا يسجلون تاع محو الأمية، جيت تسجل هنا محو الأمية تاع؟ آه، قالوا لي ولادي روح بوي روح تقرا، غادي نجي نقرا. صح، وش هو اسمك؟ اسمني الحاج النواري. لقبك الحاج واسمك النواري؟ لا لا، يعيطوا لي الحاج. النواري. اها. الله يبارك. الله. شحال في عمرك النواري؟ واش راح نقول لك يا وليدي، ملي شفيت على روحي ملي عايش. يا الحاج، شحال، وش من عام زايد، وش من عام زايد؟ اه، واش من عام زايد، قول لي، قال لي دادا ربي يرحمه، فكرتني في دادا. ربي يرحمه الحاج، ربي يرحمه. شحال عنده من اللي مات؟ فات 30 سنة. يا الحاج، يا الحاج، فايته 30 سنة ومازلت تبكي عليها. واش قال لك، واش قال لك داداك ربي يرحمه؟ دادا قال لي نهار ماتت البقرة الكحلة تزت. وجه الشر. واش قلت؟ والحاج نواري، قريت من قبل ولا ما قريتش؟ قريت في الجامعة وليدي، قريت ألف لشان عليه با نقطة من تحت التاء زوج القاطع من فوق. اي خلاص، اني سجلتك، بصح راك جيت شوية retard، صحابك هم بداو. دوك نديروا لك دروس الدعم وحدك باش تلحق صحابك في البرنامج. السمانه الجاية تجيب معاك محفظة وتجيب معاك كراس وستيلو وتجيب معاك المئزر تاعك، لازم تلبسه. وجيب الطابلية ولا وليدي، واش بقى لي نلبس الطابلية؟ يا حشم على روحك وليدي. سقسيك من الصباح وتتسقسي، شكون نتايا؟ يا وين المعلم اللي راح نقريك. انت المعلم. السلام عليكم. وعليكم السلام الحاج، يا جيت retard الحاج. ايوا ذاني بديناها بالدرك يا ولدي، الوقت نلعب، واحد بيقول لي لا جيت retard. معليش يا الحاج، احكم بلاصتك، احكم بلاصتك. شوف الحاج، هذا الكتاب راح نبداو عليه، وكما قلت لك قبيل راهم اصحابك كامل فايتينك، ودير في بالك البرنامج راه طويل، ماذا بك تزير روحك الحاج. واش بك يا وليدي؟ راني مزير روحي، ديما نزير روحي في السبتة. يا الحاج ما فهمتنيش، تزير روحك معناتها تحط راسك القراية. آه، نحط راسي لهنا. ها القراية. ذاك الحظ. مش هكذاك الحاج، وما تحطش راسك هكذا، انتبه معايا وخلاص. هيا يا ولد.